سبحان الله، توني قاعد افكر انه كل واحد بينا عنده حلم، عنده طموح، عنده اشياء يريد يحققها، وانه نسعى لهذا الشيء، وانه نتعب حتى في سبيل نحصل هذا الامر. فكرت قلت لو مثلا اني او غيري عندنا هذا الحلم او هذا الطموح، وصار لنا ايام او اشهر او سنين احنا نتعب ونجتهد حتى نوصل لهذا الحلم، ولما وصلنا هذا الحلم وشفناه بدأ يتحقق كان وقت موتنا، ومتنا قبل أن نوصل هذا الحلم أو حققناه ومتنا. يا ترى هاي الأيام اللي راحت والسنين اللي راحت أو الأشهر اللي راحت كنا نخطط هم للآخرة؟ كنا نخطط للموت؟ هل كان من ضمن طموحنا أنه ندخل الجنة وننجو من النار؟ فلازم واحد يتفكر بهذا الأمر ويدير باله. كل شي نخطط له بهاي الدنيا لازم نعرف أنه نهايتها آكو موت، ولازم يكون هدفنا الأول والأخير والأعظم هو الفوز بالآخرة.